الو. ايوه انا سعد الداني. انت مين؟ ايه؟ باسم ابني اتخطف؟ اتاكدتوا من الخبر ده قبل ما اقلب الدنيا؟ ما بقاش سعد الداني لو باسم ما بقتش في سريره النهارده. كده يا مافيا بتخطفوا ابني. ماشي. باسم انت فين يا حبيبي؟ انا هنا يا بابا، الحقني المافيا هيموتوني. ما تخافش يا حبيب بابا، انا هنقذك. امسك في الحبل ده كويس. مسكت، اسحب بسرعه يا بابا. هوب يا دين النبي. في ايه؟ الطياره مش قادره ترفعك يا عجل. انجز يا عم، المافيا جايين على هنا. سيب الحبل يا باسم بدل ما نموت احنا الاتنين. انا لو جرالي حاجه امك واخواتك هتبهدلوا. لا مش هسيب، يا نعيش عيشه فل يا نموت احنا الكل. خلاص موت لوحدك يا ابن الكلب. سامحني يا باسم، الجري نص الجدعانه يا ابني. معقولة يا سعد ما قدرتش تنقذ باسم؟ اعمل ايه بس يا رفقي؟ انا اضطريت اكذب على ألفت واقول لها اني رحت لقيته ميت. انا مش عارف المافيا بتعمل معايا كده ليه. انت عارف انهم بيهربوا السجاير الصيني لمصر، والتوكيل بتاع السيجارة الالكترونية اللي انت خدته اثر على المبيعات بتاعتهم. يقوموا يقتلوا ابني يا رفقي. هد اللعب معاهم يا سعد، انت مش قد غباوتهم. انا صحيح خسرت معركه بس ما خسرتش الحرب. يعني ايه الكلام ده؟ ناوي تعمل ايه تاني؟ ناوي اضرب لهم توكيلات الحاجه الساقعه وهنزل لهم جيزه كولا. انت اكيد اتجننت يا سعد. احترم نفسك وانت بتكلمني، انا سعد الداني يا حيوان. سامحني يا رفقي. يا سعد انا خايف عليك، المرة دي موتوا ابنك، يا عالم ايه اللي هيحصل المرة الجاية. ما تقلقش يا رفقي، لسه عندي حسام الكبير. انا فرحان قوي يا بابا انك ركبتني معاك عربيتك الجديده. امال ايه يا حس؟ ده انت ابني الوحيد بعد باسم اخوك ما مات، ودي اقل حاجه اعملها لك. طب وبالنسبه لجيزه كولا مش هتخليني امسك الشركه؟ انا حسام مش عاوز احرق لك المفاجاه. انا خليت عمك فوزي يظبط لك ورق اداره الشركه. يلا يا حبيبي يا بابا، انت اعظم اب في الدنيا، بس انا خايف من المافيا لا يموتوني زي باسم اخويا. يموتوك؟ انا هعتبر نفسي ما سمعتش حاجه. انت عارف العربيه اللي انت راكبها دي مالها يا بابا؟ مالها؟ دي ضد الرصاص يا حسام، انا برضو لازم احميك. هتعمل ايه يا بابا؟ هثبت لك انها ضد الرصاص. اي عيني حسام، عيني الرصاص ردت في عيني يا بابا، عيني راحت. اي الله، جرى لك ايه؟ فين ابوك يا حسام؟ حسام، حسام، لا عملوها الكلاب، عملوها الكلاب. انا سعد الداني. انت مين؟ انا فوزي ابن عمك يا سعد. بهزر معاك يا ابو الفوز. بتهزر معايا وانا محروق؟ صحيح انك ما عندكش دم. انا بضحك عشان انسى يا فوزي، عيالي الاتنين ماتوا واضطريت ان احرق المجموعه وانتوا فيها عشان المافيا ما يلوش دراع بحد منكم. يا نهارك زي وشك، دي ألفت وبناتك الاتنين كانوا جوه. ما انا عارف. لو كمان رفقي كان جوه وكلهم اتحرقوا ما عدا انت يا نمس. انا برضو اللي نمس، ده انت داهيه يا سعد. كده بقى العب مع المافيا بقلب جامد. انا عندي سر مخبيه عليك يا سعد، وجه الوقت ان اقول لك الحقيقه. ومخبي ده كله يا فوزي؟ انجز قول قبل ما تموت. يا سعد انا اللي كنت السبب في موت حسام. ايه؟ بتتكلم جد يا فوزي؟ انا سعد الداني وبحذرك لو كنت بتكذب. ايوه يا سعد، العربيه اللي كنت راكبها انت وحسام ما كانتش كلها ضد الرصاص زي ما انت فاهم. انا جبت لك الاوبشن اللي اقل منها، اللي فيه الصاج بس اللي ضد الرصاص. ليه عملت كده يا فوزي؟ الصراحه اتعذرت في قرشين واخدت من فلوس العربيه، وانا اللي اعتبرتك اخ ليا. ارجوك يا سعد ارحمني من عذاب الضمير، موتني عشان اكفر عن ذنبي. بس كده انت تؤمر. هتعمل ايه يا مجنون؟ هولع فيك تاني عشان انت متحرقتش اولاني. لا يا سعد، لا يا سعد. هو بس كمان اهلي اكابر وانت ابوك صنايعي، ونسبكم يعر الصراحه. انت هتصغر عليا يا فارس، ما دي عربية ابن اكابر. دي اقل حاجه عندي على فكره، بس انا عشان بخاف على شعورك مش عاوز اوريكي اسطول العربيات اللي عندي. طب يا اخويا انا جار، هزتولك كده وهات لنا كوزين ذره. ما كفايه كوز واحد يا فرحه، يا مصاريف وخلاص. عندك حق، اهي قرحة تزنت الزير. ده انت نت انا يا دي الجدع. فارس فارس، يا خسارة مات قبل ما يجيب الذره. يا اهلا يا اهلا، والله عشت يا ونيسة وشفت مرات فارس وولده. ايوه يا امه، بس ده اسود وفارس كان ابيض، يبقى ابنك كيف بس؟ لا انا ما اسمحلكش، قصدك ايه؟ سميك بيه بيتكلم صح. هو بس يا سميك بيه الواد ما استحملش الحر بتاع الصعيد، وكمان عربيتنا مكشوفه فاسود من الشمس. ماليكش حاجة يا سميك به يا ولدي، بغض النظر عن اللون، الولد كله فارس، عيون فارس، بج فارس، بربور فارس.
خلاص يما، يسيبوا الولد ويعودوا من مطرح ما جم. نعود فين؟ انا ما سيبش ابني ورجلي على رجله. وانا ما سيبش بنتي ورجلي على رجلها. النعاود قال. دي الاستنطاع دي يا جدع انت. جرالك ايه يا سميك؟ فرخة ما هتمشيش من هنا، دي مرة الغالي. ممكن طلب يا سميك بيه؟ انجز، عاوز ايه؟ هو لو ممكن يعني جلابية من بتوعك عشان هدومي متشحمة من العربية. كمان هتلبس خلاجاتي؟ اوف. ما تزعلش منه يا عم غزال، هو سميك ولدي عصبي كده، انما قلبه ابيض زي القشطة مش اسود زي الولد ده. يا بنت الايه عسل. من الحق ومفيش شوية عسل كده ومشال تتلحنا على لحم بطننا من الصبح. غالي والطلب رخيص يا عم غزال. الواكل يا بنتي يا نجاة. يعني انت يا بابا ما لقيتش غير الواد الاسود ده وتأجره؟ كنت هتودينا في داهية. اللي لقيته بقى، بس ما تقلقيش دخلت عليهم وهنلم قد كده. يا بنت المحظوظة يا فرخة، وقعتي واقفة. همتك بقى توقع الولية على ما اكون بلغت سابق واتجوزته. ما تتصورش يا عم غزال اني فرحانة كديه بوجودكم هنا. لا انت لسه هتفرحي اكتر لما اعبرلك عن مشاعري. بس بلاش عم غزال دي، انت اصلا قد امي وانا ساكت. ينيلك دميتك اخفاف يا مضروب. يا ونيسة انا من ساعة ما شوفتك وانا مش بيجيلي نوم. اي نعم الناموس هنا مش بينيمني، بس انت حاجة تانية. اوعي تفتكر ان انا لا سمح الله طمعان في فلوسك، لا لا حد الله. انا كل اللي عاوزه حتة ورشة صغيرة هنا عشان ما بعدش عن فرخة بنتي. ما تقولش كده يا غزال، فلوسي وفلوسك واحد. اكيد واحد، لان انا معيش فلوس اصلا. مرحبا يا دكتور فيصل. مرحب بك يا سميك بقى، اتفضل اقعد. انت هتضيفني في بيتي؟ قوم اقف، انا ما اذنتلكش تقعد. حاضر حاضر. ارغي، ايه اللي هدفك عليها السعادة؟ الشوق يا سميك بقى. شو ايه ياض انت؟ انا الصراحة جاي طلب ايد فرخة. bah فرخة؟ وانت شفتها وين؟ اصلها لما كان بتقابل فارس كنت بروح اقعد معاهم، وانا دلوقتي احق واحد بيها بعد ما مات. طب اسمع يا دكتور البهايم الكلام اللي هقوله لك ده وتحط حلقة في ودنك. فرخة ومليكش صالح بيها عشان دي تخصني، وان كان ولا بد يلزمك تتجوز من هنا. عندك الحاجة ونيسة ست كمل وعندها اكسبيرينس وام اعز اصحابك. والله كان نفسي، بس هي مرتبطة مع ابو فرخة. يبقى خلاص تورينا عرض كتافك وتفرجني جمال خطوتك. انت بتطردني من بيتك يا سميك. سميك بيه يا كلب، يلا غور. ماشي، انا هروح لوهب السوالمي، على الاقل اجدع منك ويفتح لي عيادة كمان. مش هتلحق. الرهاين جاهزة يا سميك بيه. يا اهلا بريحة الغالي فارس. ارحمنا يا سميك بيه، احنا في عرضك، وانتوا كنتوا هترحمونا لما تخلونا على الحديد يا نصابين. دمراني. أوامرك يا سميك بيه. هاي الرحمة. ابوس ايدك كفاية. كفاية يا دمراني. شوية كمان يا سميك بيه، دي لعبة حلوة قوي. قلت كفاية يا دمراني. أوامرك. يا سميك بيه حد يعمل كده في مرات اخوه؟ حرام عليك. او مرات اخوي، انت فاكرة نفسك هتقدر تنصب على سميك بيه العزايز انت والنطع دي؟ مين بس اللي سمم دماغك بالكلام الفاضي دوت؟ الواد الاسود اللي بتقوله ابن فارس خوي. انا عملت له تحليل الDNA وعرفت الحقيقة، وبناء عليه تم الاتي. الواد وبعته بتمن اكتر من اللي اجرتوه بيه، وقبضت تمنه بجيبي كماني، والليلة كاتب كتاب فرخة على دمراني. دي عفشة قوي يا سميك بيه، بس طلباتك أوامر. هنعصر على نفسي ليمونة. ده العشم برضه يا دمراني. طب وانا هتعمل فيا ايه يا سميك بيه؟ ارجوك بلاش تتهور. الحقيقة اللي انت ما تعرفهاش ان اتجوزت الحاجة ونيسة. يكشي تقصد الورقة العرف اللي ضربتوها، اللي هي في الاصل تنازل رسمي منك للحاجة ونيسة عن البيت المعفن اللي عندك. ايه بيت يا نصابين يا حرامية يا نور؟ مش بس كده، ده انا كمان فككت عربيتك